خويا حمادة، السيادة الصبيحيه خويا mon frère. ليكات الاخوان، يلا وصلوا صويره الصباح، طعموا بيخرجوا للبحر مساكن تا هما في هاد الصبيحيه هادي. جا شي سردين، الله يسهل عليهم الاخوان. كيتسناو مازال السنيدقات ديالهم، وصلوا فيهم الدراري الفوق. طلعوا نسول الدراري كي دايرة الدعوة. الريعو بيخرج في هاد الصباح. يا مولانا الكريم، فين اخويا؟ بان لي شي فليكات بوجو هاد الصباح هذا. قريعو الصغير وقريعو الكبير. ها انا مولانا الكريم، جا شي سردين هاد الصباح. دوك السويلكه 500. واو واو واو، تبارك الله. هذا شي هو تيبيعو فيه 4400، كاين عندهم سردين رقيقه. مزرفين فيه، مخلط مع الانشوبه والقبايله. شنو السردين تيتساس هذاك دغيا، خصك تملحو هذاك، تخدمو به صحاب الصنفه. السردين حي تبارك الله، واه يستاهل اخويا 500 درهم. تا هما مساكن خارجين، تا هما جايبين 5 د الميكات مساكن تا ها. لا مولانا كان خرجوا دابا هادو. با خالد، الله الكريم، هذيك اخويا خالد السريبسات ديال الصباح هذا اخويا خالد الغزال، عندي ما نقول. الثاني لما كنت كدير هذوك اللي دورتي درتي لهم وحده هنا. صافي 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 صافي. خير على بركة الله خويا. يلا جبنا شي كميشه ساهل، راه هذيك خصنا. السردين مازال، الا شوف مش السردين الصايب غير خصهم السردين مازال. ولا مع عبد الرحيم ولا محيمود، الله يسهل عليهم، هما بوجين هادو. دابا تيمشيو حتى للبحر حتى يصلصو، تيمشيو كل تقيبه تيليحو فيها سناره، كل حجره تيليحو فيها سناره حتى يجيبو فريخ، الله يسهل عليهم. هما بوجين. سير اخويا قريعو على مولانا الكريم، الله الكريم، الله يسهل. راني معاك الفريزي، ما عندي ما نسالك. سير اخويا فريزي على مولانا كريم، اجيبها سمينه. الله يعاونكم، الله يسهل عليكم، الله يحفظكم. خير على بركة الله. خويا حمادة، السيادة الصبيحية خويا mon frère، حق الرب موثيق. انا مولانا فليكات ديال الشعرة خارجين في هذا الصباح هذا، اللهم يسر ولا تعسر. بس قال لي فيها نهار واحد ياك اخويا توتو، جاي الشتا. انا مولانا الكريم، ترى ولينا واحد الفليكات تاع الشبك، غدا نديرو معاهم الفقيرة والكاردينه ان شاء الله باذن الله. بحال بوجي الفريك كاملين كاين ديال. الشعرة ما يسلسلش، ما كاين سردين. شحال؟ ضرب الجهد وصافي، ما كنسمعكش. 500 درهم اللي دار السردين وما شدوش صحاب الفايد، اللي دار هذا هادي سلسل فليك في هذاك لاكارير سلسل. وهنا انا شي جوج واحد. نجيب واحد الدويره نجيلو ليها. الله يحفظك. اللهم يسر ولا تعسر. الله يحفظك. غادي السردين دار 500 درهم اخويا. غالي غالي. غالي. غالي يا خويا. هادو هكا بيضة تيبان ليا كانوا معلين فيها بعدا. مشرمله هذيك. الشرمله ها هي نفعت. شتي دابا بالنسبة للاخ، الانسان فاش يكون رخيص خصو يخبيه، هي الوقيته ديالو. ها هو دابا جا السردين داو، قالوا لي ب 500 درهم. 500 درهم اخويا باش داو. ها هي راه عرفت المليح الفريعه اللي كيدير صلصي بالفريشك. صحاب الجناب ضروري الفريشك، صحاب الفندوات. ما كيشاش ما كيشاش من الجناب، ما كيشاش الملايين، يجيب خبا ويجيب كامل وخبا. ياك مولاي. قريشات تاكل ليه هذاك الشيء، داك الشيء بعد قريشات ولا كذا مع هذاك الشيء، ويجيب ملايين سبيسين كاع من الجناب. سبحان الله العظيم. لا راه هي ضروري خصو الفريشك صحاب الجناب. شوف الجناب. الحمد لله بعدا. اما بالنسبة لهاد صحاب الفندوات هادشي واخا يكون ملح ماشي مشكل، ياك غيضرب عليها. ما كانش ملح كاع ما في الدين الفندق. آه. ما كانش ملح ما دير ليه فريش. كيتساس مع تساس الكيلو. سبحان الله العظيم. هذه معلومة زوينة هذه خويا مجيد، وتحياتي لك، الله يسهل عليك اخويا. كنقول الله يسر. الله يستر ودي اخويا. ديك النزله قال لي فيها نهار، فيها غدا نقيبه وصافي. المهم اللهم لا ماشي لا لا. صورة كتقد ما تعطيش دي صورة كتقد تعيش يوم. صافي تخدم يومين 3 ايام وتريح عاوتاني هذا 4 ايام. الحمد لله على كل حال. تحياتي لكم الدراري على مولانا كريم. قلتي بغيتي دير فيه ساعتين، 4:49 ماشي ودن هو لارو. 6:45 هي هذيك. بديت تزيد مازال واحد، الا بديت تقل ساعتين، ساعتين قل شي 10 دقائق ولا 5 دقائق خصك دير فيه ساعة ونص. هذا شتي انت زعمتي السي ابراهيم، تبارك الله، درتي لي على هاد التيتيفه هادي، هاد la bande هادي، انت زعمتي la bande الاخرى غادي تجيبها العفيري ان شاء الله. الا غادي تجيبها ان شاء الله ساعة ونص غادي دير مازال السي ابراهيم. قلبي قد هادي شحال تاع السنار تما، غادي تجيبها ان شاء الله باذن الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بث مباشر من داخل ميناء الصويرة. في هذه الأثناء الإخوان دخلوا في ليكات ديال السويلكات كاملين مزرفين. الإخوان ما عندهم حوت مساكن. الفليكة هي اللي عندها شي شوية باقي مازال ما دخلتش، راه تيتسناوها الدراري فوق لا كان ليه. لا داعي لذكر الاسم ديال القارب، الله يسهل عليهم. المهم هادشي اللي قالوا لنا الاخوان اللي خارجين السويكات كلهم دخلوا في هذا الصباح هذا راه مزرفين ما كاين حوت. بالنسبة للباركوات الاخوان مازال ما عرفناش الدعوة كي داير عندهم. يلاه دخل واحد الباركو هذا الصباح تيبان لي محال عنده شي حاجة تا هو قليل الحوت. بالنسبة للباريخات الاخوان باستثناء شي 6 الباريخات ولا 7 اللي فوق لا كان ما خرجوش. عليكم يا كريم بارانكريا تا هما مسطارين. هذا ما كان الخوت، تحياتي لكم من القلب. سير اخويا سير الوحنيني. شوف لي كتاع الشبك راه كالاو، كاين اللي كالا البارح وكاين اللي كالا اليوم لاشكيت، الباقي مازال نحن في الانتظار. السويقه الاخوان ما كاين حوت، غير حوت اكادير، حوت ديال البلاد مازال ما كاين والو. خارجين شي فليكات ديال الشهر راه صلصاو البارح حتى هما، فليكات الجناف، فليكات ديال الفندو ديال هاد لاكال هذا راه خارجين بزايد، فليكات الفندو، فليكات ديال الجناب ديال هنا راه حتى هما خارجين. الله يجيب التيسير. الله على خالي محمد، يا كاليتي اليوم بعدا الله يجيبها اخويا سمينه. الله اش كاين هاد راه فيه شوية بعدا، سمعتي هذاك الله اش كاين فيه شوية هاد اليامات، كاين المعدل. باقية نزله مزيانه غدا فيها حتى الصباح ياك، العشية خايبة منزله، تقلبوا في الصباح وتجيبوهم صافي. على مولانا ودي محمد الشتا والغربي قالوا لي ما عاد يسير مولانا. الحمد لله جات الشتا راه خير هذاك الحمد لله. هذه الاجواء الخوت، نتمنى نكون وضحت لكم الامور ديال هذا الصباح بعجاله. حنا ان شاء الله بينا نمشيو ندبروا على راسنا. هذه بداية دخول القوارب، حنا تندبروا على راسنا مع هاد الفليكات هذه. تحياتي لكم من القلب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.